اهلا وسهلا اخوتي واخواتاتي الوردات ديالي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي، قناه القصص الحقيقيه والمشاكل اليوميه اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس. انا هنا باش نشارك معكم قصه واقعيه اللي ماشي ضروري تكون ديالك انتي، ممكن تكون ديالك ولا ديال الناس اللي كتعرفي قرابين ليك. والهدف ديالنا هو نسمعوا ونعيشوا القصه ونتفاعلوا معها باش كل واحد يقدر يعطينا رايه او ياخذ منها عبره لحياته. خليكم معايا ما تمشيو فين. يلا نبداو القصه ديالنا. انا حفصه بنت بسيطه من عائله متوسطه. عمري ما كنت كنطلب يكون عندي بزاف، كنت باغيه غير راحه البال وسكن مستقر نرتاح فيه انا وراجلي وبنتي. انا البنات تزوجت وانا في بدايه حياتي، تزوجت صغيره. كنت كنحلم نعمل دار غير صغيره نعيش فيها في راحه وسلام، ما بين البنات الطياب وشغل الدار وراجلي وبنتي الصغيره. وكنا عايشين حياه بسيطه وضاحكين وناشطين. ولكن القدر عمل لي طريق مبدله. منين تزوجت ما كانش عند راجلي الدار بوحدو، باقي ما عمل دارو. كان جاني نيشان وقال لي غادي نسكنوا مع الوالده حتى يتحسن الوضع ديالنا ونعزلك بوحدك. انا قلت له ماشي مشكل، موافقه نعيشوا في دار والديك واحد المده، ماشي مشكل نتعاونوا ونصبر. الدار كانت عندهم كبيره، ساكنين فيها الحمات العجوزه ديالي وواحد من ولادها الكبير لوسي ومراته وولدهم الصغير. عنده 6 سنين 6 سنوات. قلت بالي ماشي مشكل، عائله وحده نكونوا عائله وحده ونعيشوا مجموعين نتعاونوا ونعيشوا بخير. انا كنت حاسبه راسي وحده منهم وما عندي النيه ديال حتى حاجه خايبه، ولكن الحقيقه ما كانت هكا. منين دخلت للدار عندهم حسيت بان مرات لوسي ما عجبهاش الحال، الشوفات ديالها ودايما كتعمل مشاكل مع العجوزه، مره معايا ومره معاها. مهم كنحاول نكون مهدنه، ما نجاوباشي، كنقول غير الله يهدي ما خلق. ولكن الصبر راه عنده حد. واحد النهار كنت يلاه كملت الشغل ومشيت جلست في بيتي ارتاح، شديت بنتي في يديا. بنتي عندها 8 شهور نعستها. المهم ناعسه بين يدي وانا باغيه غير نرتاح. نتوما كتعرفوا ملي كتكون عندك البيبي، بنات اللي عندهم وليدات صغار غيحسوا بيا. المهم انا في بيتي كنرتاح وبنتي ناعسه. هو يجي ولدها داك البرهوش الصغير اللي قلت لكم عنده 6 سنين، كيجي حتى الباب وبدا يغوت بالعاني وكيدفع الباب وعامل البلباله. عييت كنقول له اولدي امشي عند ماماك، راه البنوته ناعسه عندي. والو ما كيسمعنيش وكيتجاهل هضرتي، وبالعكس عاد ما زاد في الصداع ودفع الباب. المهم اخوتي بقى كيمشي ويجي يغوت حدا الباب ديال البيت بالعاني ويضرب لي في الباب ويهرب وعاود يرجع. المهم بقى هكذا الصداع ودفع الباب ويدفع في الباب. المهم انا بقيت صابره حتى صبرت ونط ليه. ملي نط له بنات حيت عييت صابره له صافي شديته ضربت واحد ضربه خفيفه على يده، غير باش يبعد زعما محدا البيت يخاف شويه مني ويبعد. زعما ما كاش قصد ديالي ناديه ولا نيتي نضربو، حيت ما نقدرش نضرب وليدات اللي هما ماشي ولادي. ولكن البرهوش عمل بحال اللي ضربته ضربته زعما بالجهد. حل فمو وبدا كيغوت وتما جات الام ديالو بحال شي صاروخ هابط، جات كتهضر وبالغوات وتدفع في الباب وهزت معها واحد العصا. وانا كنقول لها من الداخل تهدني راه ما ضربو حتى واحد، وهي عاد ما كتزيد تشعل وتغوت. ومني شافتني حليت الباب ديال البيت ضربات العصا نيشان فيا جا البنات والله. وانا في هذيك اللحظه دفعتها وما قدرتش نسكت. سمعتنا عكوزتي جات كتجري، هي اللي فرقتنا، دخلت بيناتنا صراحه وكان ما جاتش الله اعلم اش كان غادي يوقع. من بعد بقاو المشاكل دايما نكير والهضره بزاف، هضره قبيحه. وهذيك مرات لوسي ما كتسكتش، كل نهار صداع، كل نهار كنبكي بسبب ديالها. انا راني بين راجلي والعجوزه ومرات لوسي. ودابا بنات والله الا وليت كنقول يمكن نمشي بحالي لدارنا نهز بنتي ونمشي في حالي. ولكن كنفكر في الهضره ديال الناس اللي غيقولوا حفصه جاتها مرات لوسها من الدار، حفصه اللي ما صبرتش، حفصه اللي خرجت من دار راجلها. انا مبغاش نخرج بالسبب ديالها ونبان ضعيفه، ولكن راه ما بقيتش قادره نصبر ولا نتحمل. بنات نهار كان ناض ديك الصداع بعدا بسبب ديك البرهوش ولدها اللي غتقول ليه راجلك فين كان.
راجلي ما كانش في الدار، كان في خدمته بعيده، كيمشي الصباح بكري ويرجع حتى العشيه. كيجي عيان بزاف، وكيجي عيان من الخدمه، ما كيبغيش المشاكل ولا الهضره بزاف. انا صراحه ما بغيتش نعيط ليه في ديك الوقت، قلت نخليه حتى يجي من الخدمه يرتاح ونعاود ليه كل شيء وانا مهدنه بلا ما نزيد المشاكل. منين دخل للدار من الشوفه ديالو لينا عرف من وجهنا ان شي حاجه واقعه. اول كلمه قالها كانت: شنو كاينه حفصه، شنو واقع؟ العجوزه كانت شاده راسها، ومرات لوسي قلبه وجهها. تنهت وقلت له بهدوء: راه ما بقى فيا ما نهضر. غير ولدها جا كيغوت وكيضرب في الباب البيت على بنتي وهي ناسه، وانا كنت غير باغيه نرتاح، وقلت له يمشي. ما سمعش الهضره ودفع الباب عليا. تعصبت، وفي ديك اللحظه ملي تعصبت غير مسيتو هكا، ماشي ضربته ولا، غير باش يبعد محدا البيت. وبدا كيغوت بزاف، وجات يماه بالعصا وضربتني به. شاف فيا وقف ساكت وشويه ما عرف ما يقول. من بعد واحد شويه قال لي: حفصه، هذا الدار فيها عائله مجموعه والناس فيها بزاف، خاصنا نكونوا صابرين شويه وما نكبروش المشاكل. انا جاوبته البنات وانا حابسه البكيه. قلت له: شحال غادي نصبر؟ بنتي كتفيق لي في النص ديال الليل من الصداع ديالهم، وانا دائما في التوتر وقله النعاس. واش غنبقى هكذا؟ سكيت، بقى كيشوف في الارض. في ديك اللحظه انا كنت كنتمنى يقول لي نخرجوا نسكنوا بوحدنا، ولكن عارفه خدمته ضعيفه والكرا غالي، وهو واحد الانسان عاقل وهادئ بزاف ما كيبغيش المشاكل. من بعد داز واحد النهار، عقوستي عيطت على راجلي وقالت له: ولدي، راه مرات خوك هي سبب المشاكل كلها وحافظه مظلومه. هو من يسمع هادشي من الام ديالو تما تعصب وقال لها: انا ما نرضاش حافظه تتاذى، هذيك مراتي وام بنتي، ما نبغيهاش تتاذى وما نبغيش التعدي والظلم. ومن تما بدا كيقلب على حل. كان جالس وهضر مع خوه وقال له: شوف اخي، مراتك كتعمل مشاكل بزاف، وخاصنا نلقاو طريقه اللي نعيشوا بها في سلام في هذا الدار. لا انا ولا مراتي باغيين المشاكل. ولكن خوه ما بغاش يسمع له بزاف، ما عطاهش الوقت، غير كيدافع على مراته وكيقول: حافصه هي اللي بداتها، ضربت الولد وولدي ما عمل والو. وفي وسط هذا النقاش كامل البنات جات عقوستي تدخلات وقالت له: شوف، نحاولوا نعزلوا حافصه وولدي في بيتهم اللي جا محايد بوحدو، باش ما يبقاوش يتحكوا بزاف معاهم، وكل واحد في طريقه. وبالفعل من بعد هذا النقاش تعزلنا لواحد البيت بعيد محداهم. وانا بحال قلت لكم في الاول البنات، بحكم الدار ديال عقوستي كبيره، وراجلي قال لي: حافصه، تصرفي بحال اللي راكي في دارك وما تحتاجيش لا تنوضي مع الصباح ولا مع مرات خويا ولا مع شي حد. ارتاحي انتي وبنتك حتى تفيقي على خاطرك. الصراحه بنات في هذا الموقف فرحني، حسيت بيه واقف معايا. ولكن مني شافت مرات لوسي هاد التغيير، زاد كبر فيها الحقد وولات كتزيد تشعل العافيه بالهضره والحسد. وانا غير ساكته كنقول في قلبي: الله يسامح، ما باغياش لا نتحارب لا مشاكل، بغيت غير نعيش في سلام انا وبنتي. العجوزه هي اللي كانت كتفهمني شويه، مره كتهضر معايا ومره كتدافع عليا، ولكن حتى هي ما قادراش على المشاكل. دايما كتقول لي: حافظه بنتي، ما تجاوبيش معاها، هذيك ما فيها خير، راه هي معايا انا وكل نهار خاصها مشكل. قالت لي: انتي خليك بعقلك. انا كنت كنحاول نعمل عقلي بصح، ولكن كل نهار كيزيد الضغط. واحد النهار عاودت هضرت مع راجلي، قلت له: راه ما بقاتش عيشه هادي وما بقاتش الراحه، كل نهار المعاني وتصرفات خايوين. وجاوبني قال لي: الصراحه حتى انا ما بقاتش عجباني الاجواء في هذا الدار ولا العيشه فيها، ولكن الا خرجت دابا ما عنديش الدار وما متساعدش حتى باش نكري. قلت له: ماشي ضروري اليوم، غير بغيت نعرف واش ناوي تعمل شي خطوه. المهم البنات، حنا باقي لدابا في دار عقوستي حتى نهار يسهل ربي، واللي عارفه شي حاجه باش تنصحني عافاكم ما تبخلوش عليا. محتاجه البنات نصائحكم ودعيو معايا. وهنا البنات كتكون تسالات القصه ديال اليوم، ولكن ماشي هذه هي النهايه، تسناو التتمه في الحلقه الجايه ان شاء الله. المهم الوليدات ديالي، اذا كنتي جديده في القناه ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش يوصلك الجديد، وخلي تعليقك باش تساعدي صاحبه القصه، راه كل كلمه منك ممكن تغير حياتها. شكرا بزاف على المتابعه، ونتلاقاو في تتمه القصه الجايه ان شاء الله. بسلامه الوليدات.